البنات، السلام عليكم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اليوم ان شاء الله نحضروا مع بعضياتنا واحد العصير منعش ديال السيترون. انا البنات كنجبد السيترون السيترونه كنقبضها كنقطعها على 4 وكنحيد ليها داك اللب ديالها، ديك النواه ديالها، العظم ديالها، وكنقربها وكنرميها في الفريكو. وقت ما بغيتو كنجبد الكونتيتي اللي بغيت، القياس اللي بغيت، وكنصايب به العصير كيجي زوين. هي جربوها البنات ما تندبوش، منعش وتيحيد هاد الصهد ورائع. كنحتاجو هنايا ناخد مونيميكس، كاس ديال مونيميكس، عندي الماء، عندي السيترون محيد ليه العظم ديالو، سنيده، شويه ديال السكينجبير الا كاين خضر كان احسن، وواحد البنانه، وريقات ديال النعناع. كناخد السيترون، عندي شويه الريجات، وكناخد سنيده، القياس اللي بغيتو ديال الحلاوه، هو تيبغي شويه ديال السنيده. كناخد داك شويه راس معلقه ديال السكينجبير، كندير الماء شي يطهر ليا، كندير كلوريقات ديال النعناع ولا القامه، كنقي ديك الموزه، كنزيد عليهم ديك البنان اللي عندي. صافي البنات، وكنطحن. البنات هنا من بعد ما طحنت العصير ديالي جا على هذا الشكل، غادي ندوز نصفيه ونعاود نشاركو معكم. كنصفيه ونبدا شي جبيكه هكا. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال العصير ديالنا. نوريكم بسم الله، كيجي خاطر البنات ثقيل ولذيذ، تيحيد هاد الصهد. نتمنى تجربوه، تيبغيوه الوليدات ومنعش وفيه بزاف ديال لي فيتامين وصحي بزاف البنات. نتمنى تجربوه وبالصحه والراحه لكم، وما تنساونيش من التشجيعات ديالكم.